اهلا وسهلا، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد وشي حاجة جديده، ولكن هذه المرة في مدينة الدار البيضاء. قبل ما نهضروا على جميع المعلومات ديال هذا المحل هذا، كنبغي نشكركم كاملين جزيل الشكر. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على الدعم وعلى التشجيع ديالكم وعلى التفاعل ديالكم في الفيديو الاخير. وكنرحب بالناس الجداد اللي عاد دخلوا عندي، فكنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، وكنتمنى يا ربي نكون عند حسن الظن ديالكم. وكنقول لكم زيدوا مازال شجعوني، فانا محتاجه لكم ومحتاجة للدعم والتشجيعات ديالكم، فكنشكركم جزيل الشكر. والله كلمة شكر قليله في حقكم. باش ما نطولش عليكم وما يجيكمش الفيديو طويل ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم كيف ما العاده، اليوم فيديو جديد وشي حاجة جديدة، وبالضبط في مدينة الدار البيضاء. هذه المرة ماشي في جديدة، هذه المرة في مدينة الدار البيضاء وكذلك بجوهره سيدي مومن. جبتكم هاد ال magasin هادي اللي انا شخصيا كنستافد منها، كيكونوا فيها عروض زوينة، كيكونوا فيها حويجات اللي هما فنين. هاد ال magasin هادي راهم مختصة فقط غير في الملابس ديال الرجال، يعني ما عندهمش شي حاجة ديال النساء، يعني كلها رجالية. انا كنكسي منها وليداتي، كيتكسى منها مول الدار، وحتى انت اختي تقدري تكسي منها وليداتك منها، تقدري تكسي الزوج ديالك، تقدري تكسي الاخ ديالك ولا كذلك الاب ديالك. المهم عندهم حويجات فنين ديال الرجال والاثمنه اللي هي مناسبة. ما نهضروش على الاثمنه، انا شخصيا كيتكساو منا وليداتي وراجلي صراحة، بالمقارنة مع محلات اخرين هنا كنلقى بعدا الاثمنه اللي كتناسبني انا على قد الجيب ديالي. هذا اللي كان وهذا اللي بغيت نقصد لكم، هذا ما كان. المهم هنا شوفوا معايا، راه كل article بينت لكم prix ديالو، les couleurs ديالو. كذلك راه دايرين خدمة توصيل متوفرة لجميع المدن المغربية. يكفي انكم الى عجبتكم اي حاجة سكرينيو article اللي عجبكم وتواصلوا معاهم في الارقام اللي تيظهروا لكم اسفل الفيديو. النعت ديال المحل غادي تلقاو exact في اخر الفيديو. هذا ما كان، غادي نقول لكم فرجه ممتعة، بقاو معايا حتى الاخير، ما تزابيوش الفيديو كامل، فيه توشيات فنين، فيه حويجات زوينين البنات. والله كنقول لكم شكرا لكم على المتابعة. كانت معكم اختكم ليلى من قناتنا وقناتكم مولات الموطور. حتى واحد ما باين.